محطة تاريخية تؤكد بأن المغرب مذنب في حق الجزائر منذ الثورة الجزائرية ودلائل كاين وشواهد كاين. وقلنا في اللقاء اللي كان عندنا قبل بأن طائرات مغربية كانت تقلع من مراكش وعلى متنها طيارين يكونوا فرنسيين ولا مغاربة لا امبورت، المهم كانوا كيخرجوا من مطارات مغربية وحمالة بالأسلحة لضرب مواقع الثورة الجزائرية ما بين 56 و 62. من بعد هناك اختطاف الطائرة التي كانت تقل الثوار الجزائريين والقادة الجزائريين ديال لو FLN، واليوم كل الدراسات تؤكد بأن كان الحسن الثاني هو اللي عطاهم اسميتو المخطط ديال الطيران، دونك لو بلان دو فول ديال هذه الطائره، وسيرتو اقنع محمد الخامس بان هؤلاء المسؤولين ما يسافروش معه في نفس الطائره ولكن سيقلهم يجب على المغرب ان يعتذر للجزائر. هناك محطات تاريخيه تؤكد بان المغرب مذنب في حق الجزائر منذ الثورة الجزائرية ودلائل كاين وشواهد كاين. وقلنا في اللقاء اللي كان عندنا قبل بأن طائرات مغربية كانت تقلع من مراكش وعلى متنها طيارين يكونوا فرنسيين ولا مغاربة لا امبورت، المهم كانوا كيخرجوا من مطارات مغربية وحمالة بالأسلحة لضرب مواقع الثورة الجزائرية ما بين 56 و 62. من بعد هناك اختطاف الطائرة التي كانت تقل الثوار الجزائريين والقادة الجزائريين ديال لو FLN، واليوم كل الدراسات تؤكد بأن كان الحسن الثاني هو اللي عطاهم اسميتو المخطط ديال الطيران، دونك لو بلان دو فول ديال هذه الطائره، وسيرتو اقنع محمد الخامس بان هؤلاء المسؤولين ما يسافروش معه في نفس الطائره ولكن سيقلهم. هناك اختطاف الطائره التي كانت تقل الثوار الجزائريين والقادة الجزائريين ديال لو FLN، واليوم كل الدراسات تؤكد بأن كان الحسن الثاني هو اللي عطاهم اسميتو المخطط ديال الطيران، دونك لو بلان دو فول ديال هذه الطائره، وسيرتو اقنع محمد الخامس بان هؤلاء المسؤولين ما يسافروش معه في نفس الطائره ولكن سيقلهم